انت ليش تذبيني مكاني؟ مشان. والحسين مكاني هذا. مشان. خوش لا لازم ترى بالعباس وحكوا قنور ابو شامة كذا شيء اعطيك بالقاع. خوش لولا. اي مكاني هذا. واخر الفليني، واخر الفليني مالتك. خوش ما هو مكانك. مشان. هو انا عرفت هذا ليش تذبين بي شص؟ مشان. شنو مكان حمي؟ مشان. بين العباس كذا خوش لولا. مو شايف اروح تشوفه. هذا عرفت لا إيه ما صادت، إيه ما صادت. اي ما لا تذبين مكاني بعد. خوش لولا لا تذبين مكاني. مكاني لا تذبين بعد. بالعباس هذا الماي اغطك بيه. بيش هاي لا تعبطين. والحسين افطسك. مكاني لا تذبين بيه بعد. خوش ام الوسخ. برد. خوش لولا العشينه سحقتي العشينه. ابوك ابو جابك. ابوك يا ابو جابك. اي لا تذبين مكاني بعد. خوش لولا مو كاظه شصك وهنا تفترين. ماخذ الرجال. صم حرقه كتي. خوش لولا مكاني بعد لا تذبين بيه. مكاني بعد لا تذبين بيه، مو لما البنات كلها وتذبين بمكاني. خوش لولا كاظه شصك وهنا تفتر. احترقت لو الوجي لو الشوفه كون سرطان بقلبك. شو تسوون هنا؟ تسبحون انتم.